ال design ولا. هاو في الاخر ما قدرش يحمل، هاو هبط عند هذاك ديما تحت اللي خدم له بعد هذيك يبعبص في هذيك ال design هذاك، حل اللوغو خارجه. بعدا ونعيط لهم بعدا في زوج متهبلت عليه، قلت له يرحم بوك ما تخدمش ال tenue هذا بركاك من شنو يخدم؟ هي بالحظ في هذيك داير هذيك يكتب فيها string كذا كذا، هذوك les marques اللي كيبيعوهم من برا. وحط اللوغو على بالك وشفتو هكذا يحط فيه يحط parleur في لاصق في اللوغو، ما على باليش شو. اسمه يريح برك دوا كيخدموا بالدولة. واحد هذاك اللي كيخدم لهم نتاع هذاك اللي يخدم عنده. C'est bon c'est bon. مع en face التجارية هذه. C'est bon عرفتو هذا. المهم قلت له برك عطاهم وبديت تعيط لهذاك يرحم بوك ما ديرلوش رايو، خدمها هكذا وهكذا. هو قال لي موسى هكذا ما نحطش هذاك ال parleur راني. قلت له نحي هذيك الكتيبة، نحي هذه من نحي هذه من برك. قال لي الاخر هذاك ولد موسى بصح رايو هكذا. قلت له ما ديرلوش رايو. ما على بالوش كيدير. اش محو ما على بالوش. والله الا انت تبارطاجي مثلا الخدمة روح للبلاصه الفلانية وانا نخلصك، الناس كي تولي تشوف البلاصة هذيك تولي تروح لها. تروح هما يتشهروا يولي. انا كي نفتح ال business في البلاصة هذيك من بعد malgré اش كتخمم؟ ما كتخممش لليوم. اسمع هما كيخمم من الغدوه ولادو غدوه يكبر هو عام بعام. يا خوك انت ما تخممش لليوم. اسمع مشيت هذيك وسكنه شفت لقى شي تاع الكوار كيروح باريس نفلوغيو هكذا حاجة خفيفة حتى العشية يدور صور شي حاجة في الصباح خفيف خلاص ريكوردي فيديو. قلت لكم شي محتم عليك دير كيما كيديروا هما وانت انا هنا في الجزائر والريح والو ما كاين. انا ما نصور يلاه زيني الله ما نصور نروح نصور له كيف السيدة ما مازال ماشي غير في سيد. صور له اليوم غدوه يجي يخلي هاد الزبل انت وتشوف بلاصة صاحبي. عمرها الا كانت حاجة مصوبه ما بينا زيد تقول له والله حبست نشارك المعلومة انا والله ما يفوت فيها واحد. C'est bon هاد الفساد اصاحبي. Non شوف كيفاه شارك المعلومة jamais نشارك المعلومة انا كيفاش دير له صور برك هكذا كما كيدير الغاشي. شارك لنا ال résultat ما نشاركلكش. اجنب oui يفتح لي كل يعبر الصراحة قولوا طغى وخلاص هذا ما كان. D'accord. والله يا طيب سكنها في جزانة يا شريكي. قلت له كيما تفاهمنا la plaque هذاك الازرق اللي في اللوغو رايح لل bleu bleu vert والكتيبه blanc. هاي très bien سنة الطويل. السكنة هنايا في جوج تريح الراس والله غير تريح الراس. ما يعرفوكش يا خويا والله غير تريح راسك. شوف ما يتبعوكش، ما يعرفوك يتبعوك. واش عليك؟ هايدي هذه الحكاية. هذيك هي كتجي par exemple من العشية تهبط الدار تريح شوية هنايا دير البوصه نتاعك ماريشانا اي nouveau marché. ال poste تاع انا طالق sponsor دي انستغرام دي la page normal او طلقتو وكثروا شوية les reels هذوك ثاني باش نطلق ليه منا ومنيه. نطلعوا شوية la page ومن بعد نبداو في les reels. les reels يبداو يطلعوا وحدهم. على بالك شحال ما عندنا les reels؟ عندنا واحد 20 واحد. ومن بعد نزيدو نعاودوها تاع الانستغرام. ال reels تاع الانستغرام ولا يظهر في جوجل ولا في ال post. ال reels تاع الانستغرام وال reels تاع الفيسبوك واحد ال post تاع الانستغرام كيظهر في جوجل. ولا كلش دبي وصافي ولا سميتها ولا نوري كاع.